بص يا سيدي، لو انت من مواليد برج العقرب أو قمرك في العقرب أو حتى طلعك عقرب، جهز نفسك عشان احنا داخلين على مرحلة الشقلبة الإيجابية. احنا بنتكلم مشوار مدته 8 سنين هيغير فيك وفي حياتك حاجات ما كنتش تتخيلها. عارف الإحساس لما تكون راسم حياتك بالملي وفجأة تلاقي باب اتفتح من حيث لا تدري؟ هو ده بالظبط اللي هيحصل. ركز معايا في اللي جاي بخصوص شغلك. ممكن تلاقي فجأة فرصة ذهبية خبطت على بابك وانت لسه ماضي عقد في مكان تاني، وتلاقي نفسك في حيرة: أكمل ولا ألحق الفرصة؟ التغييرات هنا هتيجي فجأة، ومنك لازم تتأقلم بسرعة. ممكن طبيعة شغلك نفسها تتغير، يعني بدل ما كنت بتروح المكتب كل يوم تكتشف إن شغلك بقى أونلاين أو ريموتلي تماماً، أو تضطر تغير مواعيدك عشان تناسب وضع جديد في بيتك. وفي احتمالية كبيرة تكتشف سر خطير في مكان شغلك أو عن مديرك، حاجة كانت مستخبية، وسنين من الشغل التحري اللي العقرب شاطر فيه هتوصلك للحقيقة دي. المهم، خليك مرن. أورانوس بيحب الناس اللي بتمشي مع التيار، مش اللي بتعافر ضده، وده لأن طبيعته ككوكب هي التغيير المفاجئ والصدمات اللي بتكسر الروتين. فلو حاولت تعاند وتتمسك بوضع قديم خلاص وقته انتهى، هتلاقي نفسك بتستهلك طاقتك على الفاضي، وفي الآخر الموجة هتاخدك برضه. لكن لما بتمشي مع التيار وبتكون مرن، بتكتشف إن التغيير ده كان هو الباب اللي هيخرجك من سجن قديم انت ما كنتش عارف إنك محبوس فيه. فبدل ما تضيع مجهودك في المقاومة، استغله في إنك تظبط شراعك على الاتجاه الجديد، وتستقبل الهدايا اللي أورانوس شايلها لك ورا كل شقلبة بتحصل في حياتك. أما بقى لو أمرك عقرب، فالكلام هنا داخل في العمق، في بيتك واستقرارك. ممكن تكون قايل أنا هموت في البيت ده، وفجأة تلاقي بيت أحلامك ظهر قدامك، أو جالك عرض سفر بره مصر، أو حتى نقلة لمحافظة تانية خالص مش في الحسبان. التغييرات دي ممكن تيجي بسببك أو بسبب شريك حياتك اللي جاتله فرصة شغل ما يتسكتش عليها. البيوت والأماكن اللي بنسكن فيها هتشهد حركة داخل وطالع، ناس بتنقل وناس بتيجي. والمهم في الليلة دي كلها إنك بتتحرر من التعلق بالأماكن القديمة اللي طاقتها بقت راكدة. نيجي بقى لطالع العقرب والبيت الثامن، وهنا الكلام بجد. الفترة دي هي فترة التشافي الحقيقي. لو كنت بتفكر تروح لمعالج نفسي أو تبدأ رحلة استشفاء روحاني، ده وقتك. البيت الثامن هو بيت الأسرار والروحانيات والعلاقات العميقة. ممكن تلاقي نفسك بتجرب طرق علاج جديدة زي التنويم الإيحائي أو الهيلينج بمختلف أنواعه. الموضوع مش مجرد كلام، ده تغيير جذري في نظرتك للواقع. أحياناً بنكون شايفين إن مفيش حلول، بس الترانزيت ده بيعمل زي هزة للطاقة الراكدة جواك. فجأة بتشوف أبواب كانت مفتوحة طول الوقت بس أنت ما كنتش شايفها. وعلى سيرة العلاقات العميقة، استعد لمفاجآت في حياتك العاطفية والجنسية. ممكن تظهر في حياتك علاقة ما كنتش تتوقعها بالمرة، يوم فوق ويوم تحت، بس كله في مصلحة إنك تتخلص من أي بلوكات أو خوف من القرب والحميمية. هي فترة تنظيف شامل للمشاعر عشان تطلع منها شخص أخف وأقوى ومتحرر من عقد الماضي. تغيير مفاجئ ممكن تقلق العقرب اللي بيحب السيطرة، بس الخبر الحلو إن أورانوس المرة دي عامل زوايا إيجابية مع كواكب تقيلة وهادية، وده معناه إن الطاقة هتكون حنينة عليك ومش هتحس بصدمات عنيفة. بالعكس، هتحس إن التغيير بيحصل بسلاسة ومن غير مجهود جبار منك. انت بس محتاج تبطل تمسك في القديم بإيدك وسنانك. احنا قدامنا 8 سنين، يعني مفيش استعجال، وكل اللي قلناه ده مش هيحصل في يوم وليلة. هي رحلة طويلة هتكتشف فيها إنك شاطر جدا في البحث عن ذاتك وعن الفرص اللي بتزود دخلك ومواردك المشتركة مع الآخرين. العقرب في المرحلة دي بيعيد صياغة الأمان في حياته. ما بقاش الأمان هو الثبات، بقى الأمان هو القدرة على التجدد. هل بدأت فعلاً تحس ببوادر أي تغيير في شغلك أو بيتك؟ ما تفوتش الفرصة إنك تبدأ رحلة التشافي دي بوعي. المستقبل بيناديك، والفرصة ما بقتش بعيدة. ما تنساش تعمل لايك وسبسكرايب عشان نفضل مع بعض في اللي جاي.